السلام عليكم، كيف نتوما؟ مزيانين بخير؟ كلشي مزيان. اليوم ان شاء الله نشوفوا ليكزارسيس نيميرو 3، اخر اكزارسيس كاين في الديد رقم واحد في لامورتيسمون. ها لان جوج لي زيكزارسيس الاولى ديجا كنا خدمناهم. مهم. دونك l'exercice numéro 3 كيقول لك l'extrait du bilan de l'entreprise فلاح qui a été créée le 1er juillet 2005. هاد l'entreprise هادي تكريات في 1/7/2005 se présente comme suite au 31/12/2006 avant inventaire. يعني عطاك البيلون avant inventaire 2006، يعني لي دوني اللي غيكونوا في وسطو ديك الكيمول دامورتيسمون داكشي غيكون 2005. كما كنعرفوا البروت هو الفالور دونطري والامورتيسمون هو عطاكم تما الكيمول، يعني كينبهكم كان في امكانه ما يعطيكش ديك الرمز ديال الكيمول، تينحسب عارفه دائما لامورتيسمون في البيلون كيكون كيمول. صافي مزيان. عطاك تما لي زانفورماسيون كومبليمونتير. L'information complémentaire, عندك la première information كيقول لك toutes les acquisitions ont été faites à la création de l'entreprise، يعني les immobilisations كاملين لا دات ديالهم اللي بداو فيها هي la création de l'entreprise، يعني في 1/7/2005. باش عرفت راه ديجا كيقول لي بلي l'entreprise a été créée le 1er juillet 2005. L'amortissement est pratiqué selon le système linéaire, c'est-à-dire constant، يعني كلشي constant. Les frais préliminaires sont amortis sur 4 ans. كيقول لك بلي les frais préliminaires عندهم 4 سنين. Le 20/6/2006 un véhicule de transport نسمع véhicule يعني هو matériel de transport. Donc اصلا هو كيقول لك un véhicule de transport acquis pour 80 000 et cédé pour 60 000. هنا كيقول لك بلي واحد الماتريال ترونسبور اللي تشرى ب 80,000، يعني اليوم في 20/6 غيتباع اي سي دي بور 60,000. في هاد النهار هذا غيتباع ب 60,000 درهم. كونتر ان شيك بونكير من البنكة غنتخلصو عن طريق شيك بونكير. À cette date, في هاد لا دات هادي seule l'écriture de session a été passée au journal. يعني في هاد لا دات هادي جوزنا واحد l'écriture اللي هي l'écriture de session. ديجا جوزناها، يعني نتينا ما غتجوزهاش في l'exercice ديالك ترافاي فيه. On trouvait le taux d'amortissement de chaque immobilisation. دونك نبداو بالنسبه للطو دامورتيسمون. اولا هنا بعدا بالنسبه لي فري بريليمينير ما غنطلقش من قاعده الكيمول، نقدر ننطلق من قاعده الكيمول دامورتيسمون اي سي بوسيبل، ما علينا. دونك تقدر تحسبوا غير هيدا الطو كيساوي 100 على الدوري دو في، لان تينا ديجا عطاك في لانفورماسيون كومبليمونتير لا دوري دو في ديالو 104 سنين، اذا 100 على 4 كتساوي 25%. صافي كان في امكانك تحسبها بواحد لا ميثود اخرى كيقولوا لك هنا، او بيان طبعا قاعده الكيمول دامورتيسمون كيساوي الفالور دونطري في الطو في ان على 12. الكيمول دامورتيسمون غتجيبو من بيلو هو 4000. صافي الفالور دونطري هو المونطون بروت ديالو 116,000. طو ما عندكشي واضح، ونزيدو نضربو في ان على 12. هو انا ما ضربش فيها ديك الساعه، نقول علاش نزيد نضرب في ان على 12. ان على 12 شنو غادي يكون؟ ان هو العدد الشهور اللي خدموا من النهار اللي بدا حتى لاين، حتى 31/12/2005. علاش؟ حيت انا هاد الكيمول هذا جبتو من بيلو، وديك البيلو هذاك افون انفونتير 2006، يعني ديك الكيمول اللي عندي تما راه 31/12/2005. اذا انا ملي غنجي نضرب في ان على 12 غنضرب في العدد الشهور اللي من النهار اللي بداو عندي لي فخي حتى 31/12/2005. مزيان. فوقاش بداو عندك لي فخي نسينا؟ اصلا هو ديجا كيقول لك باللي في واحد المعلومه كيقول لك توت اكيزيسيون ا ايتي فيت فوقاش في لا كرياسيون دو لونتربريز، يعني في 1/7/2005. اذا لو جيتي تحسب غتقول شهر 7 8 9 10 11 و12 كاين غير 6 شهور، نضرب في 6 على 12. طبعا ما نضربش في 6 على 12، علاش؟ لان هادو لي فخي. واضح؟ هادو لي فخي. كما قلت لكم لي فخي ما عندهمش شي بروغاتا تومبوريزي. هو كيقول لكم هنا لي فخي بريليمينير نو تيان با كونت دو لا ريغل دو بروغاتا تومبوريزي، يعني ما كاينش مثلا 7 على 12 8 كندي عام كامل، يعني 12 على 12. صافي واخا يكون عندي غير شهر كندي 12 على 12. دونك حنا هنايا طبعا جبرناهم يلاه ضربوها عندنا 6 شهور، اذا طبعا غندي 12 على 12. هذيك الشوسه ديالكم ما عملناش، يعني 12 على 12 هي واحد. اذا غتبقى لي هنايا 16000 نضربها في الطو كتساوي 4000. طبعا الطو غيكون كيساوي 4 على 16. 4000 على 16000 كتعطيك 0.25، سيتادير 25%. صافي مزيان. دونك طبعا الا حسبتوها غير بهيدا راه صحيحه في هاد لوكا هذا. مزيان، حيت هو راه ديجا عطاك لا دوري دو في. كون ما كانش يعطيك لا دوري ديالو كنتي غاضطر انك تخدم بهاد لا ميثود هادي الفالور دو الكومول دامورتيسمون كيساوي لا فالور دونطري فوا لو تو فوا
ان على 12. مزيان. دونك نمشيو دابا نشوفو بالنسبه لو فون كوميرسيال. ها لو فون كوميرسيال طبعا ميمكنش يكون عنده الطو دامورتيسمون، لان اصلا قلنا الفون كوميرسيال والتيغان والتي بي هادو الثلاثه بهم ما عندهمش لامورتيسمون. اذا هو كيقول لك، انا كيقول لك لو فون كوميرسيال اي لي تيغان نو سون با امورتيسابل، يعني ما عندهمش لي زامورتيسمون. صافي. مزيان. نمشيو نشوفو دابا الكونستركسيون. الكونستركسيون عندك تما طبعا غنطلق من قاعده الفالور دوريجين، سيتادير لا فالور دونتري فوا لوتو فوا ان على 12. سكي دون 7000 هو الكومول دامورتيسمون دو كونستركسيون جبتو من البيلون، كتساوي الفالور دونتري هي المونطون بروت اللي هو 280000 مضروبه في الطو كنفتش عليه مضروبه عاود طبعا الكومول دامورتيسمون اللي خدمتي به هنايا طبعا العام 2005 لان جبناه من بيلون افون افونتير 2006. اذا هنا في ان على 12 من النهار اللي بداو حتى 31 12 2005 فوقاش بدا؟ ايوا راه ديجا قال لك بلي توت اكيزيسيون اون ايتي فيت فوقاش في لا كرياسيون دو لونتربريز. لا كرياسيون دو لونتربريز كانت في 1 شهر 7 2005. اذا غنبدا نحسب من النهار اللي بداو، يعني 7 8 9 10 11 12. صافي انا كنوقف لحد 31 12 2005 لان ديجا الكيومول اللي خدام به هو 2005. اذا 6 على 12 نضرب 6 على 12. دونك طبعا تبقى لك معادله بسيطه، 6 على 12 ضربها في 280000 غيعطيك واحد العدد غيبقى مضروب في الطو. اذا الطو شنو غيكون كيساوي 7000 على ديك العدد. صافي. دونك ها هي دونك 280000 مضروبه فين 6 تقسيم 12 كتساوي 140000. اذا الطو غيكون هو 7000 تقسيم 140000 غتعطيك 0.05 يعني 5%. صافي 0.05 يعني 5%. مزيان. نمشيو عاود نيتمو انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج، نفس الشيء نفس الطريقه. صافي. اذا ماتيريال ترونسبور باردون الكومول دامورتيسمون هو 9000، فالور دونتري 90000 مضروبه في الطو مضروبه حتى هما تشراو في 1/7 2005. اذا ملي غادي تحسب لهم امتناء ديالهم يعني من النهار اللي بداو حتى 31 12 2005 غتجبر غير 6 شهور. اذا طبعا عاود هنايا 90000 مضروبه في 6 على 12 غتعطيك هي 45000. اذا الطو غيكون كيساوي 9000 تقسيم 45000 كتعطيك هي 1 ديفيزي بار 5 سيتادير 0.2 20%. بالنسبه لماتيريال ترونسبور عاود نفس الشيء نفس الطريقه ديال الحساب سهله. دونك الطو غادي يكون هو طبعا من 120000 غنضربها في 6 على 12 عاود نفس الشيء حتى هي غتعطيك 60000. 12 تقسيم 60000 غتعطيك عاود تساوي 1 على 5 هي 20%. سهله، قاعده سهله. موبيلي ماتيريال دو بيرو امناجمون ديفير هادي نفس الشيء عاود. دونك غادي يكون الطو هو 4000 تقسيم هذا تقسيم 40000 4000 تقسيم 40000 غادي يعطيك هي 0.1 c'est-à-dire 10%. صافي واضح. نمشيو لا دوزيام كيسيون. كالكولي لي دوتاسيون د ليكزارسيس 2006. انا نحسبو دوتاسيون 2006. دونك بالنسبه دوتاسيون 2006 عندك لي فري بريليمينار. طبعا قلت لك انا ما تحسب دوتاسيون حتى تتاكد انهم راه باقيين عندك اصلا. لازم تشوف لي زيموبيليزاسيون هناك كاملين يلاه 6 شهور باش تشرو، اذا راه سي نورمال غيكونوا باقيين عندنا. دونك فري بريليمينار الفالور دونتري ديالهم 16000 غنضربها في الطو دامورتيسمون 25%. طبعا دائما 12 على 12 هادو غادي تعطيني 4000. كونستركسيون فالور دونتري 280000 ميتوبلي بار 5%. طبعا الطو اللي حسبناه قبيلاتي راه ديجا حسبنا لهم الطو دامورتيسمون مضروبه فين طبعا في 12 على 12. واضح. نضرب 2006 غيضربها عندي عام كامل لانهم يلاه تشراو في شهر 7 2005. يلا ضربوا لي 6 شهور في 2005 سي نورمال. 2006 خدموا لي عام كامل وسداكم لما كيزيد 12 على 12 نتوما طبعا بغيتو زيدوها صافي لان هي كتساوي واحد باش ما كيزيدهاش وصافي. كتعطيك هنايا 14000 هنايا 90000 ملتيبلي بار 20% عاود حتى هي في 12 على 12 هي 18000. هنايا 80000 ملتيبلي بار 10% غادي يعطيك هي 8000. صافي غادي 8000. صافي واضح ياك. غير كان هنا رد البال شنو كيقول لك. شوف بالنسبة للماتريال ترونسبور pour le matériel de transport un véhicule a été cédé le 26 2006. مزيان متنساش ان واحد الماتريال ترونسبور تبع لك فوقاش تبع لك 20 شهر 6 2006. ايوا شحال كانت الفالور دونطري ديالو عطاها لك في زانفورماسيون. قال لك un matériel de transport acquis pour 80 000 dirhams et cédé pour 60 000. يعني هذاك اللي ديجا تشرا 80,000 درهم هو اللي تباع. مزيان. اذا طلعتيني البيلون فوقي شنو غتجبر؟ غتجبر ماتريال ترونسبور شحال عندك في مونطون بويت؟ عندك 120,000. اذا هنا كنعرف ان ما عنديش ماتريال ترونسبور واحد
واضح. شتي هذيك اللي عندك في البيلون ديك 120000 ديك الفالور دونطخي د ماتريال ترونسبور كاملين مع بعضهم. مزيان. اذا هنا كنعرف ان كاين واحد تما ديجا تشرا ب 80000 درهم، وكاين شي واحدين اخرين يعني مع بعضهم الفالور دونطخي ديالهم 140000 درهم. مزيان. اذا شنو غادي نعمل دابا هنا؟ هانتينا شنو غادي نعمل؟ غادي نقول pour le matériel de transport un véhicule a été cédé le 26 2006 تباع. دونك خدم لك 2006. دابا حنا كنحسبوا دوطاسيون 2006 شحال خدم لك؟ خدم لك 6 شهور. يعني دخلت 2006 ضرب عندك شهر واحد وجوج وثلاثة واربعة وخمسة وستة. مزيان. يعني خدم لك 6 شهور. دونك غتكون عنده واحد الدوطاسيون. ها هي. دونك il faut calculer les dotations complètes. Vous savez, dotation complète toute l'année pour les véhicules restants et une dotation complémentaire pour le véhicule cédé. إذا اش كيبغي يقول لي هنا؟ كيبغي يقول لي بلي هذاك الماتريال اللي تباع ماتريال ترونسبور هذاك كان عنده واحد الدوتاسيون 2006، ولكن ما تنساش هذاك عنده غير 6 شهور خدم لك، يعني غتكون كضرب في 6 على 12. وهذوك اللي بقاو اللي قلنا الفالور دونطري مع بعضهم ديالهم 40000، طبعا غتعمل لهم الدوتاسيون ديالهم العام كامل، هذوك راه باقيين عندنا. واضح. اذا طلع من فوقين البيلون غتجبر فالور دونطري تما المونطون بغيت ماتريال ترونسبور 120000 هذوك ديالهم كاملين مع بعضهم. اذا تما واحد اللي ديجا كان تشرا ب 80000 وهو اللي غيتباع دابا خدم لي غير 6 شهور 2006، والاخرين كيبقاو مع بعضهم 40000 لا فالور دونطري ديالو. ها هي. دونك دوتاسيون بور لو ماتيريال ريستون، هذاك الماتيريال اللي بقى اللي قلنا القيمه ديالو 40000، ها هو كاين مالك هنا هادشي 120000 الفالور دونطري ديالهم كاملين. حيد لي منا الفالور دونطري هذاك اللي تباع، غتبقى لي الفالور دونطري هذاك اللي باقي اللي هي 40000 ضربها في الطو في 20%. طبعا ديجا حسبنا لهم الطو دامورتيسمون ماتيريال ترونسبور ها هو صافي. طبعا في 12 على 12 هذوك لي ريستون هذوك راه باقيين عندنا يضربوا عندنا عام كامل، اذا غادي تعطيك 8000. اما بالنسبه لهذاك اللي تباع هو دوتاسيون كومبليمونتير دو فييكول سي دي، هذاك فالور دونطري ديالو قلنا هي 80000 ضربها في 20%، كايناش غضرب في 12 على 12 لا، لانه هو في 2006 خدم لك غير 6 شهور وتباع. انا غنضرب في 6 على 12 غادي تعطيني 8000 صافي، غادي تعطيني 8000. وهنا ديك الساعه كنقول بغيتي تزيدها كنقول دونك لي دوتاسيون دو ماتيريال دو ترونسبور في 2006، يعني دوتاسيون ماتيريال ترونسبور مجموعه في 2006 هي شحال؟ 8000 بلس 8000 ايتيغال 16000. صافي ساهله الصراحه، ما كاينش شي حاجه صعيبه هنايا. دونك شنو باقي لنا اخر دابا؟ باقي لنا بالنسبه للدوتاسيون باقي موبيلي ماتيريال دو بيرو اي امناجمون ديفير. كنا حسبناها صافي، حسبنا لهم دوتاسيون ديالهم صافي كاملين، كملنا لهم لي دوتاسيون ديالهم. اذا دابا calculer dotation. La deuxième question. La troisième question, enregistrer les écritures de régularisation nécessaires au 31/12/2006. Les écritures nécessaires كيقول لك يعني ماشي غير الدوتاسيون صافي. مزيان. اذا طبعا ليكريتور دوتاسيون ما غتفلتش، غنجوزوها ضروري ياك. ها هي غنجوزوها. ها هي. اذا عندك تما لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. دابا حنا كنجوزو لي زيكريتور ديالنا. وعندك لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. ما تنساش الفون كوميرسيال ما عندوش الدوتاسيون، ماشي امورتيسا. اذا دوتاسيون طبعا غنجوز دوتاسيون 2006 صافي، حيت حنا خدامين في العام 2006 مادام عطانا البيلون افون انفونتير 2006، يعني حنا خدامين في العام 2006 صافي، واخا لي دوني اللي قلنا في وسطو راهم 2005. مزيان. اذا دوتاسيون 2006 31 12 2006 دوتاسيون d'exploitation aux amortissements des immobilisations en non valeur. هنا دوتاسيون d'exploitation aux amortissements des immobilisations corporelles, amortissement des frais des frais préliminaires, amortissement des constructions, amortissement d'endettement, amortissement de matériel de transport, amortissement d'immobilier, matériel de bureau et aménagement divers. Dotation 2006 صافي كنبقى نقلهم وصافي، ماشي شي حاجه كبيره. نسينا دابا هنايا الدوتاسيون دي زيموبيليزاسيون اون نون فالور عندك غير واحده فري بريليمينير، هي الدوتاسيون اللي حسبتيها قبيلاتي 4000. دوتاسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل غتجمع لي هادوما كاملين من غير هادي لي فري بريليمينير، يعني 14000 18000 16000 و 8000 التوتال ديالهم غتكتبو هنا باش يكون عندك دائما ليكيليبر في البينو. بالنسبه لي فري بريليمينير الدوتاسيون ديالهم هي اللي كنعملها هنايا عاود امورتيسمون دي فري بريليمينير هما بوحدهم. Les immobilisations en non valeur عندنا غير فخي بريليمينير صافي هما اللي كاينين. باغ كونطخ لي زيموبيليزاسيون كوربوريل كاين بزاف، كاين 4 هما كنجمعو منها عطاتني 56000. مزيان. ايوا واش كملتي لي زيكريسيور نيسيسير؟ باقي شنو باقي لك اخر؟ ما تنساش راه كاين واحد الماتريال تما تبع ياك. مزيان. ولكن هو قال لي بلي السيسيون ديالو تعدلات، قالها لك في لافورماسيون، قال لك بلي اسيت دات سول ليكريتور دو سيسيون ا ايتي باسي او جورنال، راه ديجا جوزناها في جورنال. ايوا مزيان هناونا. حنا ملي كنبيعو اش كنعملو؟ كنعملو السيسيون
كنعملو الدوطاسيون كومبليمونتير وكنعملو السورتي. مزيان، السيسيون تاع الثلاث دوطاسيون كومبليمونتير يعني الدوطاسيون د العام اللي تباع فيها الماتيريال. ايوا حنا عملنا انا راه ديجا عندك فهاد ليكريسيور هادي، ياك الماتيريال ترونسبور ماشي تباع في 2006، ايوا صافي ها هو راه الدوطاسيون ديالو راه كاينه هنا 16000. ماشي كنا جمعناهم هذوك اللي تباع وهذاك اللي ما تباعش، راه كاينه انا الدوطاسيون كومبليمونتير. اذا اش كيبقى لي انا؟ كيبقى لي السورتي. ساهله السورتي. اش غادي نعمل؟ غادي نجي امورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور. طبعا هنايا هذا الكومول دامورتيسمون كيكون قلنا صافي، هذاك كيكون الكومول دامورتيسمون. رد البال، واضح؟ رد البال مزيان. ها هو راه ديجا واش دير لكم عمل لكم هنايا غونفوا، راه كيشرح لكم داكشي بالديتاي. اذا القاعده شنو كتساوي؟ فالور دون كومول دامورتيسمون اش غيكون كيساوي؟ فالور دونطري في الطول اللي هو 20% في ان على 12، يعني من النهار اللي تشرى حتى النهار اللي تباع. انا نحسبوا فوقاش تشرى. شبر معايا الورقه والسير. ماشي قلنا كامل بهم كانوا تشراو في 1 جويي 2005. مزيان. اذا راه نحسبوا له 2005 اش خدم عندنا؟ 2005 خدم عندنا 7 و8 و9 و10 و11 و12، خدم عندنا 6 شهور. 2006 اش خدم عندك؟ خدم عندك 1 و2 و3 و4 و5 و6 وديك الساعه 7 صافي، يعني 2006 خدم لك عاود 6 شهور. اذا في الطوطال اش خدم؟ خدم 12 شهر صافي. في الطوطال خدم 12 شهر. اذا نضرب 12 على 12 صافي. ها هي راه ديجا كيشرح لكم هنايا صافي. ها هي من 1 7 2005 حتى 20 6 2006 كتعطيك شحال؟ كتعطيك 16000. هذاك هو الكوميون دامورتيسمون، هو 16000. دونك هاد 16000 هادي راه ما عندها علاقه بديك الدوطاسيون الماتيريال ترونسبور. رد البال عندك جيب لك الله هي ولا شي حاجه. الكوميون كنحسبوها وصافي من النهار اللي بدا حتى النهار اللي وقف. كاينه واحد في ان ا صافي. في ان ا هي الفالور دونطري ناقص كوميون دامورتيسمون. دونك الفالور دونطري هذاك اللي تباع. رد البال عندك تمشي ديري ديك 120000 اللي كاينه في بينو، هذاك اللي تباع. الفالور دونطري الماتيريال اللي تباع، ماشي كانت ب 80000. 80000 ناقص 16000 هي 64000. هذيك في ان ا دي موبيليزاسيون كوربوريل سي دي. وهنايا طبعا كنخرج ديك لي موبيليزاسيون اللي تباعت اللي هي ماتيريال دو ترونسبور كونت كلاس جوج، ها هو ايموبيليزاسيون صافي. دونك كنخرجوا بالفالور دونطري طبعا اصلا باش يكون عندي ليكيليبر. دونك 80000 هنا كنكتب السورتي. واضح ياك؟ مزيان. إذا دابا نمشيو نشوفو لا كاتريام كيسيون. بريزونتي ان اكستري دو بيلون ابري انفونتير اون 31/12/2006. مزيان نعمل لكم هاد ليطاب هادي مزيان باش نزيدو تضبطو الكونطاج شويه مزيان. دونك هنا كيطلب منك باش انك عاد دير لي البيلون ابري انفونتير 2006، يعني مورا ما خدينا بعين الاعتبار شنو، مورا ما خدينا بعين الاعتبار يعني شنو وقع في العام 2006، يعني بديك لي زامورتيسمون اللي حسبنا وداكشي كامل. واخا انا نشوف. اذا اولا المونطون بروت راه كيبقى هو نيتو صافي. بالنسبه لي فري بريليمينار دائما كيبقى هو نيتو. حنا غادي نشوف اذا كان عندهم مونطون بروت ديالهم شحال 16000. ماشي رجع معايا التمرين دابا، قرا لي البيلون اللي عندك في التمرين مع هذا. اذا 16000 شحال كان عندك في التمرين لامورتيسمون هنا كيمو دامورتيسمون في الاول 4000 ياك؟ مزيان. ايوا دابا حنا ماشي كنعدلو بيلون ابري انفونتير 2006، يعني مورا ما جوزنا لانفونتير 2006 صافي. مورا 31 12 2006 شنو غيكون عندنا في البيلون؟ ايوا واش غتبقى لك انا 4000؟ لا، كانت عندك 4000. ايوا في 2006 ماشي حسبتي واحد دوطاسيون فري بريليمينار كانت هي 4000 درهم عاود حسبناها في 2006 في لي دوطاسيون 2006 ولا؟ اذا زيد على داك الكيوم دامورتيسمون اللي كان عندك من قبل، يعني 4000 دوطاسيون 2006 زائد ديك 4000 اللي كانت عندك في الاول في ليكزارسيس في البيلون افون انفونتير. اذا شحال كيصبح الكيومول دامورتيسمون؟ كيصبح هو 8000 طبعا. النت كيساوي النت البغيت ناقص لامورتيسمون 16000 موان 8000 ايت ايغال 8000. ساهله اسهل لا يكون، ما عندكش فين تدخل. واضح؟ انت زدتي دخلت زدتي غير ديك الكيومول دامورتيسمون زدتي عليه الدوطاسيون 2006، يعني ديك 4000 اللي كانت عندك في الاول زدتي عليها الدوطاسيون 2006 اللي هي 4000 صبحت لك 8000، لان الدوطاسيون هو لامورتيسمون. واضح؟ غير دابا هنايا كنكونوا كنجمعوهم، هذا راه كيومول. مزيان. لي موبيليزاسيون انكوربوريل فالور دونطري ريست لا ميم طبعا دائما 120000 ما عندوش لامورتيسمون هذا. اذا 120000 ناقص 0 هي 120000 بقات كما هي. تيغا 10000 عاود فالور دونطري ما عندهاش لامورتيسمون بقى 10000. كونستركسيون ايوا الكونستركسيون هنايا نورمالمون شنو غادي نعمل؟ غنتين فالور دونطري ديالهم كانت هي 280000 كتبقى كما هي نيتا. دابا هادو شحال كان عندهم نورمالمون في البينون في الكيومي دامورتيسمون البيلون الاولاني كان عندهم 7000. مزيان حسبتي لهم شي دوطاسيون ولا لا؟ حسبنا لهم الدوطاسيون. شحال كانت عندهم الدوطاسيون؟ نرجعو نشوفوها ماشي مشكل.
14000 كتشوفها كونستركسيون مزيان. اذا 7000 زائد 14000 زائد دوطاسيون 2006 كتصبح الكومول دامورتيسمون هو 21000. عطيني النت 280000 موان 21000 est égal 259000 صافي. اتمو نفس الشيء فالو دونطري ريست لا ميم ها هي 90000. اها ايوا شحال كان عندهم عاود في لامورتيسمون؟ كان عندهم 9000 مزيان. حسبتي لهم شي دوطاسيون ولا لا في 2006؟ حسبنا لهم شحال هي دوطاسيون اتمو ها هي 18000. اذا 9000 زيد لها دابا 18000 شحال غادي تعطيك هنا؟ ها هي غادي تعطيك 27000. النت كيساوي عاود بغيت ستادير 90000 موان 27000 est égal 63000. ها هنا ماتريال ترونسبور هنا خصنا نردو البال. واضح هنا خصنا نردو البال. هذاك الفالور دونطري ديك مونطون بروت اللي كان عندك في البيلون الاولاني شحال هو الماتريال ترونسبور؟ كان عندك 120000 مزيان. يعني حنا عندنا دي ماتريال ترونسبور اللي دخلوا النهار الاولاني 120000. دابا نتينا نورمالمون صافي مورا ماكاز لافونتير 2006 واش باقي لك لي ماتريال دو ترونسبور اللي مع بعضهم القيمه ديالهم اللي تشراو بها النهار الاول 120000؟ طبعا لا. علاش؟ ايوا واحد ماشي عملتي له السورتي، ماشي واحد بعته، هذا ماشي بعته فهمتينا، ماشي هنايا خرجته يعني مسحته من لا كونطابيليتي ديالك. ملي كتعمل السورتي ديال الماتريال يعني مسحته، ما بقاش عندك مره، ما بقاش كيبان في لا كونطابيليتي. شحال كانت الفالور دونطري ديالو؟ 80000 مزيان. اذا دابا في البيلون ديالنا واش غنجي انا نعمل 120000 هنا؟ لا، كانوا عندي دي ماتريال ترونسبور مع بعضهم القيمه ديالهم 120000. مشى واحد مشى خرجت عملت له السورتي مسحته كانت القيمه ديالو 80000. اذا شنو غيبقى لينا؟ غيبقى لي اخر اللي القيمه ديالو 40000 صافي، اللي كانت تشرى النهار الاولي ب 40000 هو اللي غادي يبقى لي. ورد البال مع هاد النقطه هادي، ها الاستاذ ديالكم كينبهكم هنا كيعدل لكم يعني عمل لكم روج وهنا يعمل لكم هذا ايطوال مزيان. ها هي هاو كيقولها لك، كيقول لك لو ماتيريال ترونسبور ريستون، كيقول لك ماتيريال ترونسبور اللي بقى هو 120000 ناقص هو 40000 هي اللي قلت لكم انا دابا. واضح مزيان. وهنا عاود شنو؟ رد البال هنا، رد البال دابا الكيومول دامورتيسمون طاكون كيقول لك الكيومول ياك نتينا هاد لامور شي هاد لامورتيسمون هذا دهادو هذا دهادو هذا دهادو. ايوا هنا شنو خصو يكون عندك؟ هنا خصو يكون عندك الكيومول دامورتيسمون غير دادوك اللي بقاو عندك، غير ديك ماتريال ترونسبور اللي بقى عندك هو اللي خصو يبقى عندك. هنا كاين الترك، واضح الترك كاين هنا صافي. اذا نورمالمون خصو يبقى عندك الكيومول دامورتيسمون هنايا غير ديك الماتريال ترونسبور اللي دخل النهار الاولاني ب 40000 هذا اللي باقي عندنا. واضح. اذا شنو غادي نعمل دابا هنا؟ باش نعمل هانتينا سهله مره. دونك هنا كنقولوا pour le matériel de transport le cumul d'amortissement concerne seulement les matériels de transport restants. هي اللي قلت لك خصو يكون عندك كيومول دامورتيسمون هنا غير داك الماتيريال اللي بقى مزيان. دونك الكيومول دامورتيسمون شنو غادي يكون كيساوي؟ ساهل مره. اش غادي نعمل؟ غادي نجي غادي نشبر 40000 في 20% في 6 على 12. هادي ديالاش هادي؟ طبعا الكيومول دامورتيسمون سيدي حنا نعاودو نحسبوه من الاول. واضح، نعاودو نحسبوها من الاول صافي. لان نتينا ديجا في البيلون الاولاني اللي تعطى لك في ليكزارسيس شحال كان عندك كيومول دامورتيسمون؟ كان عندك هو 12000 ياك كيومول دامورتيسمون 2005 هذاك، لان البيلون افونتير 2006 ديك 12000 ديالهم مع بعضهم. واضح. اذا انا ما عرفتش شحال الماتريال، شحال كاين تما الماتريال اللي تباع وشحال كاين تما الماتريال هذا اللي باقي، نعاود نحسب سيدي ماشي مشكل. هانتينا غنحسب له هو يكون كاملين بيهم قلنا لي زيموبيليزاسيون مع بعضهم كاملين بداو في 1/7/2005. راه نحسبو 2005 ونزيدو عليه دوطاسيون 2006 عطينا الكيومول دامورتيسمون كامل من النهار اللي بدا 31/12/2006. ديك هادي قلنا ابري انفونتير. دابا حنا خدامين في بيلون ابري انفونتير. اذا شنو غادي نعمل؟ 40000 في 20% في 6 على 12. ايوا هنا يلا عطيتيني هذا الكيومول دامورتيسمون العام الاولاني ديالو 2005 ياك هو بدا ياك قلنا تشرف في 1/7/2005 ياك. اذا يلا عطيتيني الكيومول دامورتيسمون ديك 6 شهور 2005. ولكن تينا هذا البيلون ديالاش ابري انفونتير 2006 يعني خصو يكون داخل حتى 2006 وزيد لي الدوطاسيون 2006 صافي. الدوطاسيون 2006 بغيتي تزيد تحسبها عاود هنايا اولا راه ديجا عندك هنا محسوبه بغيتي كنا حسبناها فين هي. ها هي
ماتيريال دو ترونسبور. هاي كتشوفها، هاي 8000 صافي. 8000 هي ديك 40000 في 20% اللي عندنا لكم هو هنايا. هاي واضح. هاي صافي. اذا هذه شحال كتعطيك؟ هذه كتعطيك 4000 وهذه باردون، هذه كتعطيك 4000 وهذه كتعطيك، وهذه 8000 صافي. الدوطاسيون 2006 هي شحال هي؟ 12000. يعني اللي بغيتك تفهم هو ان ملي تكون خدمتينا في البيلون ابخي انفونتير 2006، هنا غيكون الكومول دامورتيسمون ديالك من النهار اللي بدات 31 12 2006، ولكن دمن غير داك الماتيريال اللي دخل النهار الاولاني ب 40000 اللي هو باقي عندنا حتى دابا، اما يا خرصه بقيتي كنديها فيه. اذا هذاك الماتيريال القيمه ديالو 40000 درهم، هذاك الكومول دامورتيسمون ديالو من النهار اللي بدات 31 12 2006 هو 12000 درهم. عطيني دابا النت 40000 ناقص 12000 هي 28000. موبيلي ماتيريال دو بيرو فالور دونطري ديالهم كانت هي 80000. يعني هنا اللي كتلاحظ ان فالور دونطري يعني مونطون بروت اللي كيتبدل شكون هو اذا كان شي ماتيريال تباع. واضح. اذا كان شي ماتيريال تباع، واذا كان عندك سينا اصلا ماتيريال ترونسبور واحد هو اللي كاين وتباع صافي في البينو ابخي انفونتير، واش غيبقى عندك ماتيريال ترونسبور؟ ما بقى عندي حتى شي ماتيريال ترونسبور مشى. ولكن هنا لا، انا راه كانوا عندي جوج، واحد تباع وواحد بقى ها هو صافي. مزيان. اذا فالور دونطري دائما غير لامي، رد البال غير مع السيسيون صافي. بحال دابا هنايا تما شفتوا راه ما بقاتش 120000 لان ديجا مشى واحد الماتيريال اللي كان كيسوى 80000 اللي كنا شريناه ب 80000 درهم. اذا موبيلي ماتيريال دو بيرو امناجمون ديفيرس 80000 لا فالور دونطري. شحال كتعادلو الدوطاسيون ديالو؟ 4000 في البيلون الاولاني. عطيني الدوطاسيون 2006 شحال؟ الدوطاسيون 2006 ديالهم شحال كانت؟ موبيلي ماتيريال دو بيرو امناجمون ديفير ها هي 8000. اذا 4000 غتزيد ل 8000 غترجع هي 12000. دونك هنايا طبعا 80000 موان 12000 ايتيغال 68000 صافي. اذا حاولوا تشوفوا الفيديو نتوما كتخدموا معايا، وحاولوا تنوطيو هادشي هذا كامل، وحاولوا تعاودوا تخدموا هاد التمرين هذا يعني بلا ما تشوفوا الكوريجي باش تشوفوا راسكم واش شبرتوا شي حاجه ولا لا. ديك الساعه اللي عنده شي كيسيون ينزل لي في الجروب صافي. يلا الله يعاون.